القعده ساكته كده. انا لازم اروح لهم. تروح لهم فين؟ بقول لك ايه، انا مش ناقصاكي واللي فيه مكفيني. يا شكرا، انت مش حاسه بيا ولا فاهمه حاجه. انا مستنيه خناقه بين اتنين، واحد فيهم هيكسب والتاني هيموت، واللي هيموت ده يا اخويا يا جوزي. ستي بعد الشر ان شاء الله هيبقوا كويسين هما الاتنين ومش هيحصل حاجه. لا انا لازم اروح لهم. تروحي لهم زينب فين بقى؟ هتلاقيها بره. يا ليه، في رجاله بره شكلهم غريب، معاهم سلاح ونبابيت، ادخلوا جوه محدش فيكم يتحرك. يلا يلا. ليل، اتأخرت عليا قوي يا ليل، انا مستنيك بقالي كتير قوي. يلا يا رجال. خلصت يا ابن جبال؟ لا يا عزمي، لسه ما خلصتش، دي هتبتدي. مؤاخذة في توت الجمالية، اتأخرت عليك. عشت يا جعفر. سيد اللبان لو عارف اللي انت بتعمله يا جعفر هيعلق. معلم سيد، معلم سيد ده اللي قتل ابوك يا معلم عزمي. انت بتقول ايه؟ وقتل امك، وهو اللي قتل المعلم احمد الجبالي يا معلم حسن، وناس كتير قوي تانية. من النهارده انا مش في ظهر سيد، انا في ظهر الحق، ولو فيها موتي. معلم رضوان، يا زناتي، يا رجاله المذبح، الخناقه دي لو قامت هيموت فيها ناس كتير. الخناقه دي ما تخصناش في حاجه ولا لينا فيها، خناقه ما بين اتنين فتوات على نفس المنطقه مش منطقتنا. يبقى الاصول بتقول ايه؟ راجل لراجل. سيبوا النبوت يقول كلمته. عداك العيب يا معلم جعفر، وانا معاك. عندك حق يا معلم جعفر، الخناقه دي ملناش فيها يا رجاله. شليل، رجالة الحاج أحمد قالوا لي إن حسن اداهم ذهب عشان يتخانقوا في صفه، والرجالة دي أنا رضيتهم وديتهم فلوس عشان يموتوه، وجيت هنا عشان أخد اللي يخصني. أنت يا ليلي، أنت والذهب. بس أنا ما أخصكش يا سيد، أنا أخص حسن الجبالي وبس، ومحدش غيره هيمس شعرة منه. وخدها من قصيرها بقى وامشي. لكن في بيننا اتفاق ان انا موت حسيبه وانت ترجعيني. انا نفذت وعدي، انت كمان لازم تنفذي وعدك، ويكون في معلومك حسن الجبالي بعد شويه هتسمعي خبر موته، والمره دي بجد. خبر مين يا معلم؟ اوعى يا عم، بقول لك اوعى. ايه يا معلم سيد، انا سكنتك من الصبح، ما يصحش كده يا عم. سيابة سيابة، وخد رجالتك وامشي من هنا عشان ما غلطش ولا بعدم. خوفتني يا روح امك، خوفتني يا عون. لا بجد خوفتني اهو، سبتها. اه اوعى. يلا يلا يا عم امشي من هنا وفرق. جه اليوم اللي تقول للمعلم سيد اللبان امشي وما تمشيش. ايه انت فاكر نفسك في تيوة؟ ده انت كسر راجل. بقول لك امشي من هنا يا سيد. ماشي ماشي يا عم.
يا واد يا ابو